السلام عليكم شباب، اليوم جايب لكم برنامج مترجم صوتي. تتكلم صوت ويترجم صوتي، يترجم كتابة وصوت. برنامج راح يغنيك عن الكتابة، يعني هسه مثلا مترجم جوجل يترجم، تكتب كتابة ويترجم كتابة، بس هذا تقدر تكتب كتابة وتقدر او تتكلم صوت راح يترجمه الك انجليزي. راح يغنيك عن هواي امور. ندخل على البرنامج، تفحصه من الداخل، محادثة جديدة، تضغط هنا، نلاحظ بسم الله الرحمن الرحيم. لان انا جاي اسجل فما يصير، لان هاي شوف هسه هنا تكلمت انا قلت بسم الله الرحمن الرحيم، ترجمها لا اله الا الله، ترجمها محمد رسول الله، يترجمها لك. يعني تتكلم كلام، تتكلم صوت ويترجم كتابة أو صوت. لاحظ. In the name of Allah the Merciful. بسم الله الرحمن الرحيم باللغة الإنجليزية، أيضا باللغة الإنجليزية لا إله إلا الله. No God except Allah. محمد رسول الله باللغة الإنجليزية. Muhammad is the messenger of Allah. أتمنى البرنامج عجبكم، لا تنسون الإعجاب والاشتراك، أو أي استفسار آخر بالتعليق اكتب لي، وراح تلقون الرابط التحميل بالشرح، يحولك على سوق بلاي وحمله بشكل اعتيادي.